السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هنتكلم مع بعض عن حاجه كتير قوي بيسالوا عليها وكتير قوي نفسهم يجربوها بس خايفين. يلا بينا نشوفها. النهارده بتكلم على ايه؟ بتكلم عن غسيل الكوتشي في الغسالة. طبعا ده مغسول زي ما انتم شايفين اهو. ده فعلا ده غسل تماما. طيب يلا نشوف واحد تاني. انا حاطه كميه من الكوتشيات. ده بقى بصوا واضح فيه قوي النظافه يعني. مرضتش اوريكم شكله قبل ما يتغسل، يعني قلت خليكم ما تاخدوش الصدمة. ده كوتشي تاني. ده غير ده على فكرة. برضو لما اتغسل ادي شكله تمام. ده مسمار يا الله. طيب كويس إن انا شفته عشان اشيله. طيب آم، الفكرة بقى هنا ازاي انا بغسلهم من غير ما ابوظ الغسالة ولا ابوظ الكوتشيات. اول حاجة طبعا انا بعمل درجة الحرارة على 40. تمام على 40. بلغي العصر، ما بعصرش. بشغل على البي اللي هي اكتر برنامج او اطول برنامج للغسيل المتسخ، ولكن في الايه اللي اكتر منها اللي هي بتاخد مسحوق وبعدين تطرده بالميه بتاعته، يعني زي شطفه كده، وبعد كده تبدا تاخد مسحوق تاني وتعمل دوره الغسيل بتاعتها. بس هو مش مستاهل ان احنا نعمله على الايه يعني. البي كفايه، ده رايي يعني. لو انت عندك بقى الحاجه متسخه زياده عن اللزوم قوي ممكن تعملي على الايه زي ما انت عايزه، او اللي هو او البروجرام يعني في الغساله. دي تجربتي مع غسيل الكوتشي في الغساله. اتمنى تكون عجبتكم وتعملوا البروجرامات اللي انا قلت لكم عليها دي، او البروجرامز اللي انا قلت لكم عليها دي. هي دي اللي هتطلع معاكم الكوتشي نظيف وزي الفل كده زي ما انتم شايفين. اتمنى الفيديو. وطبعا ما تقلقوش خالص، انا كنت لفاهم هنا في ملاية قديمة وربطهم كويس، هي حتى باينة تمام. ما تقلقوش خالص. وطبعا بنشيل الفرش اللي جوه ده علشان ما يبصي. ان شاء الله تستفيدوا من الفيديو وان شاء الله يعجبكم. ما تنسوش تحطوا لايك. والسلام عليكم.